اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سنة نكاح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك سبحانك سبحان الجميل الذي لا أجمل فيه، سبحان الكريم الذي لا أكرم فيه، سبحان العليم الذي لا أعلم فيه، سبحان الحليم الذي لا أحلم فيه، سبحان الكريم الذي لا أكرم فيه، سبحان العظيم الذي لا أعظم فيه، سبحان الرحيم الذي لا أرحم فيه، سبحان الغفور الذي لا أغفر فيه، سبحان الشكور الذي لا أشكر فيه، سبحان الغني الذي لا أغنى فيه، سبحان القوي الذي لا أقوى فيه، سبحانك سبحانك سبحان الكبير الذي لا أكبر فيه. الله أكبر الله أكبر، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، نحن بك وإليك تباركت وتعاليت، لبيك وحنانيك، أنت الله وحده لا شريك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل صالح يقربنا إلى حبك. اللهم املأ قلوبنا حبا لك وإجلالا لك وخشية لك وتعظيما لك وتكريما لك ورجاء فيما عندك وخوفا مما عندك. أنت الله وكفى، سمع الله لمن دعا لسوراء الله مرنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعله ثأرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ولسانا ذاكرا شاكرا وقلبا طاهرا خاشعا ويقينا صادقا وإيمانا دائما كاملا ونجاة من كل عداء ورزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به ونورا نقتدي به. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم لا تأكلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلم اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيبك الكريم وشفيع المذنبين سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين